نهضروا على واحد الجريمة وقعت في الدار البيضاء. واحد السيد يسوق الطاكسي، خدمته هو شيفور الطاكسي، عنده واحد المراة وعنده جوج وليدات. هذاك السيد شوية مبلي شريبه، تيشرب بزاف، تيشرب تيكمي، فيه بزاف البليات وشوية ولا بانت ليه شي وحده يتبعها، ولا بانت ليه شي وحده خصو يتعارف معاها. وكان شوية تيبغي الفلوس، تيبغي الفلوس بزاف، تيبغي اكثر من داك الشيء اللي تيشد في الطاكسي، خصو فلوس بزاف، لان داك الملذات ديالو، الملذات ودوك البليات ديالو فاتوا ال budget تيدخلوه من الطاكسي. ديك المرة كان عنده معاه مشاكل، السيدة تخلاها كما تنقولوا، ساسها وخلاها هي ولادها، بقى عايش هو بوحدو مع راساتو. واحد المرة طاحت عليه فكرة، قال خصني نتزوج شي وحده يكون مدورة، يكون عندها فلوس، يكون لاباس عليها. فعلا تعرف مع واحد السيدة، هزها شي مرة في الطاكسي، المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، ويتعرف معاها، تعرف معاها وتعرفها، وهزها وتعرف معاها، بقات يهضر معاها على الزواج، عرفها هي ما مزوجاش، هي كانت شوية كبيرة في العمر، كبيرة في العمر وما مزوجاش، هي عانس. هو اغتنم ديك الفرصة ديال العانس وما مزوجاش، هي قال لها نتزوج انا وياك ونتزوج بك. الخدمة ديالها هي كانت chef d'agence، كما تنقولوا مديره البنكه، chef d'agence، هي في واحد البنك، هي شاف، هي المسؤولة، هي المديرة ديال البنك. تعرف معاها اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، حتى تزوج بها. تزوج بها وسكن معاها في دارها، هي كانت عندها دارها وكانت بوحدها وما عندهاش مشكل، وسكن معاها في دارها، سكن معاها في دارها، ولا معتمد على فلوسها، هي تتخلص حسن منه، عندها فلوس حسن منه، ولا معتمد على فلوسها. هي تتقول جاب الله الراجل نصبر، وليت انا مراة ولا عندي راجل نصبر. والثاني هو خدام في الطاكسي، الصباح تيديها الخدمة، اذا كان مسالي تيرجع للدار، اذا ما كانش مسالي تيقول اخويا طاكسي اخر، والامور غاده. هي من الاول بدات تتصرف، هي من الاول تكلفت بالصرف، هي اللي تتصرف في الدار، نشريو هادي، نشريو هادي، نشريو هادي، نشريو. السيد من شافها هي تتصرف هو جمع فليساتو عنده، مابقاش تيتذاكر. جا الماء تخلصو هي، جا الضو تخلصو هي، الخضرة خاصة تجيبها هي، كلشي تجيبو هو. هو مع صحابو يحط الطاكسي، يمشي عند صحابو، يشرب شوية ويجي، يتعطل في الليل ويجي. هي عرفته من النهار الاول لما تزوجت فيه، عرفته سكيري. قالت مسكينه تقول والله يعفو عليه، الناس كلها تتشرب، هو ما تعفاش عليه، بقى غادي بداك الشرابات وزاد فيه، وزاد فيه. لما شاف السيدة تتخسر ما بقى عنده ما يصرف هو ولا يعطي ولا يعطي، زاد فيه. ناس ديك المراة اللي عندها جوج دراري اللي عنده تبعها نفقه وتبعها داك الشيء، ما بقاش مديها فيها، وبقى مع صحابه اليوم غدا اليوم غدا ومقصر. السيدة بقات تتجر معاه الحبل شوية شوية، بقات تتجر معاه ولا تتحاسبه ولا تتقول له سيدي راه بزاف هادشي، انت دابا ما تتعاوني، ما تتخسر حتى حاجة، ما تخلص لا ماء لا ضو لا هادي لا خضرة تجيبها لا لحم لا حوت لا حتى شي حاجة، لا حتى لباس ديالك تنجيبو لك انا، ولكن فلوسك انت ما تتبانش ليا تماما. ولا تتزير معاه شوية الحبل ولا تطالبو باش حتى هو يكون يساهم ماديا في الحياة ديال الزوجية. وكان عاطيها ما تيهموش، لانه هو ديما حاسب عليها، انا تزوجتك كنت ما بقى قبلك حتى واحد، وانا انت كبيرة في العمر، شكون اللي كان غيديها فيك كما كنت انايا وكذا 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 وكذا. هادشي الا ما كانش تيقولوا ليها مباشرة، راه هي كانت تحس به وهو كان تيحس به، تيدافع على ذاك البخ، تيدافع على ذاك الوش ديال jeune وديال شاب وديال كذا، وجوج كنتي كبيرة وانا مضحي معاك. زعما من النهار الاول ال départ كان faux départ، ال départ من النهار الاول كان عوج، كانت عوجه. هي من تزوجات به وعرفاتو طميميع بغى الفلوس وكذا، كانت فراني، ولكن هي مشات في ذاك الدرب، تتقول دابا يدير عقلو، ولكن الراجل زاد فيه. العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، الراجل صافي هاج اشرابات وهذا شوية ولا شاكه فيه. عرفت ولا عاطيها للدريات، عاطيها للبنات، نقز من هنا، دير من هنا، دير من هنا، تيتعطل عليها، ما تيجيش، تيبات شي مرة برا. المراة هي بالصبر شويه، بقات صافي انتفاضه، انتفضت السيدة وتتقول ليه: جلس معايا في الطابله سيدي، بقينا غادي بهذا التوالي، ما غنديروا والو، ما ولدنا ولاد، ما درنا هادي، ما درنا هادي، شنو انت معاك؟ شنو غندير معاك انت؟ انا تعريني، تعريني. وعراها مزيان ودار لها فلوس صحيحه، فلوس صحيحه. والسيدة عيات عيات عيات. الوقت اللي غيحس بها بانها بدات تتعيق وتتعيق به بانه هو جا على الفلوس وما غير ما عنده عارف لا حب ولا زواج ولا هادي، باغي غير الفلوس. وشافت السيدة زيرات معاه مزيان، طاحت عليه واحد الفكره. هو خلال الوقت اللي كان عايش معاها ومزوج بها كان تيسولها على خدمتها، هي chef agence la banque. هي كانت تقول على خدمتها، معتبر راجلها، الاسرار الخدمة تقولهم ليه: انا اللي مكلفة وانا اللي مكلفة وانا مكلفة بال coffre ديال الفلوس. وال coffre ما ال coffre، شحال تلقى في ال coffre؟ كان بعض الناس تلقى عندنا 50 مليون، 60 مليون، حتى 200 مليون تلقى في ال coffre، فلوس تدخل تخرج كذا كذا. هو كان تيعطيها اسئلة حول الفلوس، تيسولها كيفاش تدور فلوس في البنك، كيفاش غيدوز هو الفلوس la banque، كيفاش غيدوز. تيسولها شي اسئلة مبيته، شي اسئلة بلا ما تعيق هي. ودابا شحال تخليو في ذاك ال coffre؟ تيبقى فيه الفلوس تما، تتبات الفلوس تما؟ هي تتبات كذا كذا. تيجيو الناس دابا تيحطوا عندكم وهذا، وداك الكاميو تيجيب لكم فلوس، تيجيبوا فلوس؟ اي تيجيبوا فلوس، انا خاصنا ولا كذا كذا. وهذه ربما كانت تقول ليه كل شيء صح، ولا كانت تقول ليه بعد حويجات كذوب، تتقول تتبين لي بان هي المسؤولة وكل شيء عندها، السوار ديال la banque عندها، هي تتحل l'agence الصباح، هي تتحل l'agence الصباح وهي تدخل هي الاولى وهي كذا وهي كذا وهي كذا. السيد عماه الله وجاب جنبه الشيطان، وسوس ليه الشيطان وفكر باش يدير شي جريمة او يدير شي عملية سطو ويهجم على ويدخل la banque ويحل ال coffre ويدي الفلوس، لانه هو عارف بان السوارت ديال la banque الباب عندها والسوارت ال coffre عندها. هو تيشوف ديك السوارت تيتحطوا في الدار، سوارت بزاف السوارت تيتحطوا، عرف هو هذاك الساروت ال coffre، هذاك الساروت الباب. الساروت ال coffre باين، الساروت الباب باين، ديال الباب باين. عنده واحد صاحبه، داك صاحبو كما تيقولوا الهضرة السوقية عشيرو، واحد عشيرو. هذا هما اللي تيسميو دوك المساجن ودوك المنحرفين، ما تيقولش صديقي ولا صاحبي، تيقولوا عشيري. عنده واحد عشيرو، هاد عشيرو تيشرب معاه، بيناتهم جا معاهم الشراب وجا معاهم السيد، ودخلنا عنده واحد بريش، عنده واحد الدار، ذاك المصور ديال العراس ديما تتحدث معاه، ديما تتكلم معاه. واحد النهار يقول ليه، قال لي: شوف انا نهضر معك واحد الهضره. قال لي: شنو هي؟ قال ليه: واش دارك نحلوا ديك ال coffre ديال البنك فين خدامه مرتي، راه تتبات تما 100 مليون، 200 مليون، اش قلتي؟ سهله، كل شيء عندي، السوارت كل شيء عندي، ها حل دخل هز. قال الاخر: كي غنديرو؟ قال لي: انا غنصاوب خطه وانت خصك تخدمها معايا، انا غنقاد لك واحد الخطة ديال المعلمين. شنو دار؟ واحد النهار قال لمراتو، هو تيديها في صباح العمل الخدمه، هو تيديها la banque، قال لها: الصباح عافاك فيقي شوية بكري باش نوصلك شوية بكري، راه عندي واحد الشغل بغيت نقضيه، عندي شغل مهم في الطوموبيل وكذا وكذا، وتعرفي الطاكسي وعندي شي شغالات، نوصلك بكري، نوصلك تقريبا عاود ما تدخلي مع تتحلوا مع 9، غنديك انا مع ديك 7:30، 8 الا ربع، خليه تما ريحي وخليني نقضي شغلاتي وهذا وهذا، وانا خليني نمشي لشغلي. المراة على نيتها قالت لي: واخا نقد نمشي بكري وندخل لداخل ونتسنى الموظفين، راه تجي واحد المراة تشطب توانس معاها، راه تجي حتى هي بكري، الصلاة على النبي. قال لها: صافي الله يعاونك. نهار العملية ناض فيقها بكري ولبست حوايجها وقعدت مسكينه ولبستها هو وفطروا. قال لها: يلاه نديك. هو يديها، داها وقف في الطوموبيل، تحلت هي l'agence ودخلت لداخل. ومشى هو دار غير مع الدورة وتيتسناه المصور، وركب المصور وداروا رجعوا بجوج قدام la banque ودخلوا على المراة مغطين وجوههم les cagoules، داروا واحد نقطة على وجههم. تعرفوا هادشي سميتهم les cagoules، راه معروفين بلا ما نبقاو نشرحوا هادشي. داروا واحد النقطة على وجههم وديال les gants في يديهم ودخلوا على المراة لداخل، سدوا الباب ديال l'agence ودخلوا على المراة لداخل. المراة من دخلوا عليها، المراة حله الباب، اش تتسنى؟ تتسنى ديك المراة غتجي تشطب، تجي تشطب مع الصباح، تتسناها. دخلت هي لداخل، دخلوا عليها هما، شدوها، دوزوها لواحد القنت، قتلوها، قتلوا المراة، هزوا السوارت، شدوا السوارت بيديهم، بقاو سامرين في وسط la banque رادين الباب وسامرين. دخلت الخدامة اللي غتجفف، دخلت، شدوا المراة، قتلوها حتى هي، ضربوها، ما قتلوهاش يا ربي، ضربوها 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 ضربوها، صافي تاكدوا منها انها ماتت، خلاوها تما ومشاو لل coffre. هو الكالخ اللي عطاه الله تعرف يحل ال coffre، ولكن ال coffre تيتحل بالساروت. كاين واحد العمليات اخرى تدار باش يتحل ال coffre، ما نشرحوش حنا دابا، نبقاو نشرحوا كيفاش تيتحلوا les coffres. داروا الساروت، الساروت ما حلش ال coffre. حل ما تحل، حل ما تحل، ما حل الساروت، ما حل ال coffre. قلبوا في ديك المجوره ما كاين فلوس، وما يخرجوا، خلاو مرتو لداخل ميته، خلاو الخدامة اللي تتشطب مرميه، وزادوا في حالهم بجوج. دار مع الدوره، حيدوا داك الشيء، ركبوا في الطوموبيل مخبينا، مشاو تاو في داك الطاكسي. الناس صباح الزبناء جاو، الزبناء جاو l'agence. وفي ذاك الوقت هذاك بكري ما كانش هاد ال sécurité في la banque، ما كانش بحال اليوم. اليوم كاين des agents sécurité في la banque والحمد لله عليهم، الحمد لله الشركات ديال ال sécurité كاينين دابا. هو خص كل بنك يكون فيها sécurité، وال pharmacie خص يكون فيه ال sécurité، خص واحد يعطي شوية يعاون. يبغوا يعاونوا الدوله، اللي بغاو يساعدوا الدوله، يعاونوا البلاد تزيد قدام، هاد ال sécurité خصهم يكونوا في كل بلاصه. البوليس بوحدهم بوحدهم، ها ها راه شحال خص البوليس بوحدهم؟ نديروا كل بوليسي قدام بنكه. الله البوش هذه بنك المغرب، الله يجعل شي بركه. ولا جينا نقلبوا نشوفوا ذاك البنك المغرب، راه خصو حتى هو ال sécurité ديال بنك المغرب، يخرجوا برا ويعسوا، البوليسي يمشي يخدم شغل اخر. ولكن مشات العادة هكا، بنك المغرب فيه البوليس معليش، ولكن الابناك الاخرين خص يكون sécurité. ما تكونش البنك، خص يكون sécurité، تكون واخا تكون ليل ونهار، ويكون عندهم كاميرات ليل ونهار، و les pharmacies وكاع الاماكن ديال الصرف واماكن ديال الفلوس خص تكون sécurité كيما دايرين في الخارج، sécurité. ماشي واحد معول على البوليس، معول على البوليس، على البوليس. حتى واحد ما تيخسر فلوس la banque، la banque راه فلوس تدور، حتى واحد ما يقول اخر ال sécurité من جيبي. راه شو حسب على la banque. حنا كيما تنهضروا على هذه القضية هذه اليوم، ما كانت ال sécurité ديك الساعه. كل واحد بحال دابا قدام باب تيجيب كريت يوقف، انت تحل الباب وهذا وهذا. المراة مسكينه على نيتها دخلت، حلت، ردت الباب، تتسنى السيدة تدخل، ولاو داخلين هادو، قتلوها وزادوا. جاو البوليس، البوليس جاو لقاو من دخل واحد السيد، شاف واحد السيد دخل، شاف المراة طايحة وسط la banque، عوض البوليس. جاو البوليس، البوليس جاو هزوا ديك المراه، باقا تتنفس، ديك المراة اللي تنشف مسكينه، اللي تمسح الارض، ديك les femmes de peine كما تقول الفرونسي. جاو هزوها وداوها للسبيطار. مشى معاها واحد البوليسي داخل في l'ambulance غادي وتيسول فيها. وهذه خدمة ديال الحريفيه في البوليس، لما يكون شي واحد باقا فيه الروح شويه، قد يتكلم شويه، ماشي حتى يبرا عاد نهضروا معاه. تيطلع بوليسي السياره، بوليسي السيارة تبقى يسول فيه. راه des fois تيطلع البوليسي بالمحضر ديالو. حنا كنا تنطلعوا بالمحاضر ونبقاو غادي في l'ambulance تسولو: شكون اللي ضربك؟ قول قول شكون، سميتو ولد فلان، سميت امو، سميت كذا. تيسولو لانك هذاك كاين اللي مسكين تيعطيك تصريحات وبعد منهم تيموت. شحال من مرة وقعت سيد تضرب موس، تنجيو تلقاو باقي حي، من تنهزو في l'ambulance تنبقاو نهضروا معاه: قول قول قول، تيقول لك ولد فلانه ضربني، ولد عيشه ضربني. بعدين تديش افاده، حسن ما يموت تتقل ما كاين والو. ديك المراة داوها باقا تتنفس، باقا تهضر. قالت لهم واحد جوج هو كي دايرين، قصير، اش لابس؟ قولي قولي. قالت لهم واحد فيهم فرك، رجليه فركين، تعرف الناس فركين، رجليه دايرين هكا شويه، واحد فيهم فرك، هو ماشي عرج ولكن رجليهم، ما نقدش نمثل لكم دابا نوقف لكم، تنسمي الفرك هما رجليه دايرين هكا، تيمشي هكا. قالت لهم واحد كي داير كي داير، واحد طويل، واحد قصير، واحد كي داير كي داير كي داير. خداو هاد المعلومات اللي خداو. السيدة مشات للسبيطار، دخلت السبيطار، توفات الحمد لله. البوليس هربوا بديك المعلومة اللي عندهم ديال واحد قصير رجليه شوية فركين. شفتو لداخل من كان هاجم عليا، شفتو جاي عندي، ها كي داير ها كي داير. وقالت لهم لا يستبعد، هذيك لا يستبعد. انا تعرف راجل هذيك، الله اعلم يكون هو، الله اعلم، انا جانيك بحال هو ديك المشية ديال العوجه. ولكن السيدة مشات للسبيطار مسكينه، الضرب اللي كان فيها من الاولى كاين تيهز الضربه. تيقول واحد الانسان تيهز الضربه، بزاف تيهزوا الضربه. انا واحد النهار عاودت لكم القصة ديال واحد في الرباط، اربعة قرطاسات ضربوا بوليسي وقطع واحد المسافة كبيره، عاد طاح، كبيره، قطع ال chantier، عاود قطع ال chantier وقطع واحد الساحة وعاد طاح. كاين تيهز الضربة قاتله وتيهز الضربة وتيصبر. واحد النهار حنا هنا في القنيطره هزينا واحد الضرب موس وهزينا في l'ambulance، ولما دينا المستشفى قالنا ديو السويسي دابا، داو ليه السيروم فهدا وداو الاكسجين وقال لي داوه. ولكن حنا انا profité، انا واحد البوليسي، وطلعنا، هذه من خدمة يديروا كاع البوليس، طلعنا في l'ambulance وتابعنا الطوموبيل البوليس وبقيت نسولوه وعطانا معلومات على اللي ضربوا. ولكن وصلنا لبوقنادل توفى السيد في l'ambulance. ودقيت في الجاج عند مول l'ambulance، قال توفى، وقال لي مول l'ambulance خصنا نكملوا به تا السويسي، انت ماشي طبيب. هكا قال لي، قال لي هو اللي يقولها لنا. وكملنا تا السويسي ولقيناه مات، وخدينا الشهادة ديال الوفاة من السويسي، قالنا مات ورديناه. ولكن خدينا معلومات، لعبات الدور ديالها. هنا تنقول ضباط الشرطة القضائية والدرك الملكي، الواحد يشوفه يحتضر، يحتضر، agonisant، اللي غتشوف تيموت، خطف منه شي حاجه، حط ودنيك على فمه، على حط ودنيك على فمه، قول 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 شكون، قول، بقى عليه، قول قول، قد يطلق كلمه. كما قالت هاد المراة، قالت لهم يمكن راجلها، يمكن راجلها شتو. البوليس، السيدة ماتت، جاو تما تيقلبوا على البصمات وداك الشيء وهذا وهذا، شي نتيجة البصمات ما عطات شيء. عيطوا الرجال، رجع تيبكي من علمه، جا تيبكي، مرتي هكذا هكذا، تيهبط تيتركل تيطيح وهذا. داو البوليس، عمد الى جبل، ضربها من كرا، ضربها من كرا. البوليس خداو السيدي ديال الكاميرات اللي في la banque، la banque في الكاميرات تيبانوا جوج رجال دخلوا، تيبان العملية داروها، ولكن مغطين يديهم، مغطين رؤوسهم، ولابسين واحد دوك الطابليات الزرقين حد هنا باش يبانوا بحال الخدامة تيشطبوا طابليات، كاين معروفين شيء. البوليس جابوا الراجل ديالها، تيقول اسيدي فقت الصباح وحطيتها ومشيت كالعاده، حطيتها ومشيت في الطاكسي ومشيت نخدم راسي، زيد client هنا، client هنا، client هنا، client هنا. عطى بعض ال clients اللي هزهم، هزيت هذا من حطيته هنا، وهذا زيت حطيته هنا. ايه، درتي هذه العملية ديال هزين الناس. معلوم انه ماشي مشى نعس، مشى حط صاحبه ومشى هو خدام. ها في ديت درت ودرت المازوت هنا، درت l'essence، درت يا ربي المازوت هنا، درت واحد كاسكروت هنا، درت سولو داكشي، لقاو عنده programme هو هذاك. ولكن ذاك الوقيت فاش صاحبو فاش حطها وجا صاحبو هجمو، ذاك الوقيت قصير، عملية دار قصير. البوليس تاخذوا واحد النهج اخر، واحد خطه اخرى، هي ان تبعوه. بقاو تابعينه لمدة 6 ايام، هما تابعينه البوليس، التحرك ديالو في الطاكسي ديالو. هاد الخدمة تتطلب، لانه باش نقول لكم واحد القضية في هذه القضية هذه، السيد اللي تيعاود من هذه المسطره، ما شفنا في المسطره، المسطره ما فيهاش كيفاش خدموا البوليس، ولكن تم القبض عليه. هادشي اللي كاين. كيفاش خدموا؟ قال لك 13 واحد، 13 personnes، 13، 13 البوليسي اللي هما بالزي المدني، هذا بموتور، هذا بطوموبيل، هذا مع واحد راكب موتور، هذا كذا، هذا حدا دارو، هذا حدا هنا، باش تعرفوا التحرك ديالو. تيقلبوا دوك البوليس باش يعرفوا صاحبه الثاني، لابد ما يمشي عنده، لابد. لاحظوا تياكل هنا، تيمشي هنا، ترك في الطاكسي، تيهز شي واحد، تيتبعوه بموتور، تيتبعوه بطوموبيل، هز براه، هز هزه، تعرف تيدور معاه النهار كامل. دوز النهار كله وهو خدام، دوز يومين، النهار الثالث ملي خرج من دارو البوليس تابعينه حتى شافوه شد الطريق ومشى عند ذاك السيد، عند ذاك المصور، ودخل ديك الدار وبقى جالس تما. قالوا ديال من هاد الدار؟ قالوا ديال المصور. مصور زوفري، ايه زوفري، بوحدو بوحدو. اجي نقارنوا الناس اللي في السيدي ديال الكاميرا معاه. قالوا واحد طويل واحد قصير، قصير هو مول الطاكسي الفرق، طويل هو هذا، لا يستبعد يكون هذا. جاو شدوا المصور، جابوا ال commissariat. قول لنا خويا هذه واحد يومين، هذه واحد اليوم 3 ايام باش مات واحد الروح، خصني لها الخبر. المية شكون هذيك المراة؟ مرت صاحبي هذا مول الطاكسي. كيفاش مات؟ العلم لله. انا راجع عندي وسمعتها وعزيته، والله تا عزيته مسكين، عزيته وكذا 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 وكذا. عطينا البرنامج ديالك. بدا تيدخل ويخرج في البرنامج ديال ذاك النهار، والو. داروا مع اللي قلتي نديروها. خرجت الصباح شريت الحليب، غنمشيو عندك مول الحانوت، شريتي الحليب، فطرت، خرجت مشيت عند واحد السيد نمشيو معاك. فيما درتي هذاك النهار قولوا لنا. السيد بدا تيدخل ويخرج في الهضره، مول الطاكسي غا تيبكي وتيسولهم: واخويا واش ما غندفنهاش؟ وعطيني مرتي غندفنها، وانا مزوق فيكم غندفنها. وبرد ولي مرتك ما غندفنهاش دابا، بلاتي انا ما مزروبين شي، انت غتبقى هنا. لما عزلوهم بوحدهم، ابو بكر المصور قالوا لي غنمشي، ولا فيه شك، قالوا لي غنمشيو معاك للدار نقلبوا الدار. مشاو مع المصور للدار، قلبوا، لقاو ال matériel كله تما، لقاو مخلي عنده السويرتات ديال la banque، السوارت في ال coffre، لقاو دوك اللي مغطينهم بجوهم خدام عنده، لقاو واحد جوج طابليات زرقين طوال اللي مغطيين بهم كانوا عنده، كلشي لقاو عنده. لقاو عليه القبض وجابوا ديك المحجوزات وجابوا السيد مول الطاكسي ودخلوه. ولات مواجهه تيقول فيها مول ذاك المصور: هاد مول الطاكسي صاحبي وتنشرب معاه وتنقصر معاه وكذا كذا. هاد مول الطاكسي جرى على مرته الاولى بجوج ولاد وخدا هادي، قال لي هو تتصرف عليه وتتعطيه وكذا وكذا، وراه ولات تتعيق به، ما تعطيه فلوس. وقال لي شوف راه كاين واحد 100 مليون ولا 200 مليون محطوطة عندنا، ندخلوا la banque نهزوها. المراة غتدخل نتبعوا المراة من اللور، attaquer المراة، نحلوا الساروت، نديو الفلوس. البوليس قالوا لي: ودي مول الطاكسي بغى يطلع للجبل. مول الطاكسي بقى طاير، تيقول ما هذا تهمني ما بينوش وبينه، انا بلا بشرع. وهما يعطيو واحد الحجة اخرى دامغة ذبحوه بها البوليس. قال: اجي تشوف اولدي، اجي تشوف، اجي تشوف، انت اللي فرك رجلك ديناه. راه ماشي غير المراة اللي ضربتي قالت لنا رجلك عوجي تتمشى عوج، وماشي غير المراة اللي قالت لنا السبر ديالك انت لابس كي دايرة ودايره. اجي تشوفها بعينيك. هما يجيبوا لي السيدي ديال الكاميرا ديال la banque، ولا جلس تشوف. هما يحطوه قدام، تيشوف l'écran، تيشوف راسو داخل، توصل حل الباب، هذه هاز المراة ديك السبرديله، وديك السبرديله حزوها من عنده في الدار ديالو. قال لي: هاد السبرديله اللي كنتي لابسها هي الزرقاء المخططة، ها هي تتشوفها، تكبروا، هذه هي هذه. شوف رجلك كيفاش تتمشى، شوف السروال اللي كنتي لابس، تغطيتي بالطابليه زرقاء، شوف السروال اللي كنتي لابس كيفاش داير، شوف اش داير اش داير. قال لي: ملي قال لكم مصور راه صح. ما لقى ما يدير، المراة شاهده فيه، كاميرا شاده، بقى مغطي وجهه. الحوايج اللي لقاو عند المصور حطوهم قدامه وهو يسقر. كان المرة الاولى تيقول باش هذا المصور جاب شي واحد اخر بغى يسقى فيا انايا، هذا صاحبي تيمشي معايا وكذا وعارف مرتي وعارف كل شيء، ولكن هذا راه عنده شي واحد اخر. لما جا الكاميرا وداك الشيء عطات الكاميرا، ولاو ثلاثة حجج ضده: صاحبه المصور، وضده ما جا في الكاميرا، وضده المراة اللي شافتهم واللي توفات الله يرحمها، اللي جات مسكينه غير شطب الارض وتوفات. شوف جوج حوايج استفدنا منهم هنايا، جوج ثلاثة الحوايج. اولا la banque وبلاصه الفلوس خصها تكون ب sécurité، ما يتحل داك الباب. الحمد لله دابا ما بقاش هادشي، الا شي بلايص، شي مدن فيهم شي chef d'agence ما باغيش يجيب sécurité ولا ما عرفت. كاين شي بلايص، شي بنكه فيها sécurité. انت شوف شي ابناك ما فيهم sécurité. ال sécurité يكون obligatoire في les banques، obligatoire في البوسطه، obligatoire في les pharmacies الكبار، obligatoire في البلاصة اللي فيها الفلوس sécurité. les caméras خصهم يكون obligatoire، الكاميرا تكون في كل بلاصه. الكاميرا 73، لو واحد يدخل مليون في النهار ما عندوش كاميرا. وحنا كنا مشاكل تلقاو مع وكاينش عندنا كاميرا، عندنا مشاكل معاهم. تتوقع جريمة عنده تما، تيقول الكاميرا ما خدماتش. واحد حنا دابا ما تنخدموهاش بزاف، فهمتي؟ وداك السيدي ديالها عيان. راه خص يدار واحد القانون، يدار واحد القانون: اللي عنده كاميرا في واحد المحل تجاري كبير ولا في مؤسسة بنكيه ولا pharmacie كبير وعنده كاميرا ما خداماش، نتقدموه بالاهمال، يتقدم بالاهمال، ما تيساهمش في الامن ديال البلاد، يتقدم باهمال المحكمه. نقول اهمال اسيدي، اهمال. كيف بنكه ما عندكش تقول لي الكاميرا ما خداماش؟ اذا انت معاهم، هاد السيد ما خداماش. وثاني هضرنا على هذا الشيء هذا واستفدنا واحد القضية اخرى هي ديال البوليس. واحد شي واحد يكون دمايات خارجه منه، شو تيموت، سولو سولو سولو، هبط عليه هبط عليه، سولو سولو سولو، راه يقول لك غير كلمه، غير كلمة يخرج بها: ضربني العربي، ضربني دريس. تكون دريس، تكون دريس، دريس، غير هاد السمية ديال تنفعك. هذيك المراة سمعتهم غير هذيك، قالت لهم يقد يكون راه فرك في رجليه ويقد يكون راجلها، يقد يكون مات. بقاو هازين هذه المعلومات هذه. ولكن هاد المعلومات ما قداتش البوليس، كان des enquêteurs صحاح، ما قداتهمش هاد المعلومات، بقاو شادين السيدي ديال الكاميرا مخبينو عندهم، خلاو حتى الاخر داك السيدي ديال الكاميرا وتبعوه la poursuite، التحرك ديالو. بغاو يمشي عند صاحبه، عند الثاني اللي كان معاه، ما بغاوش يجيبوا، يقول شكون صاحبه، يقولوا ما تعرفش انايا وما كان معايا حتى واحد، حيت عرفوه هو واحد النكار من ال départ، ما باغيش ديك الهضره، وعرفوا بانه تيمشي رجليه معوجة هكا ماشي حجه، البصمات ما كاينينش، عرفوه غادي الا ما شدوا صاحبه غادي يبقى هو يلقى فين يدوز، لان المراة ماتت، اللي غتشد فيه ماتت. ولكن بقاو تابعينه حتى تاكدوا من صاحبه، عشيرو تيمشي عنده. عشيرو من جابوه لاحظوا حسب ما شافوا في الكاميرا، واحد طويل واحد قصير، قدو في الطول، والاخر بحال ديالك بحال il، واحد هكا واحد هكا. لاحظ لقاو عند خينا perquisition ديال الحوايج، والحوايج بغا ينكر، قال نشوفوا شي واحد اخر مشى معاه ماشي انا. ولكن كاميرا، السبرديلة اللابس اللي بانت في الكاميرا، وزيد عليها الشهادة ديال المتوفيه، وزيد عليها المصور تيقول هذا هو اللي داني وهذا سقر. تحكموا بجوج بمؤبد، هو وياه تحكموا بمؤبد. تيقول لي واحد السيد قال عطاهم الاعدام واستنفوا ما عرفت داك الشيء. المهم الحكم الاخر كان مؤبد، الحكم النهائي ديالهم كان مؤبد. شوف العقليه، شوف على عقلية عند هاد بنادم هذا، شو العقليه. عندك الطاكسي، المراة مولات الولاد ما تصرفش عليها، كرتيها، تزوجتي عليها، عندك طاكسي، خديتي المراة على الفلوس وما خلات مسكينه ما دارت معاك، ما خلات ما دارت معاك، ولكن واخدها على الفلوس. كنت بقى عايش معاها وتاخذ فلوس، عايش معاها وتاخذ فلوس. لا، هو بغى الفلوس كامله، بغى كاملة باش يستقل الفلوس. شنو هو؟ يقتلها يستقل الفلوس. عند بالو هو غيحل ال coffre غيتحل ليه، حل دخل الساروت، حل طقطق يحل ديك ال coffre. ال coffre ما تيتحلش بالساروت، تيتحل بشي حوايج اخرين بلا ما نذكرهم. coffre-fort تيتحل بشي حوايج اخرين، راهم تعرفوا الناس اللي تعرفوا les coffres-forts. وكل شيء بالي ساهل. وفكر قال الكاميرا غطوا وجوهنا ما نبانوش، تغطي راسك كلك، وكاين ناس معلمين يجيبوك ويلبسوك دوك الحوايج بحال هذوك الحوايج اللي بان لهم الشفار، ويعاودوا يدخلوك ويخرجوك وغيشوفوك بلا ما احتاج لا وجهك ولا بصمات. كاين ناس تيفكروا تيعرفوا. الحمد لله تقنيات كبيرة ولات عند الشرطه، بقاش الواحد يحلم ها ما بقاش عنده البصمات، غندير هذا ونديروا les gants، غندخلوا غنديروا. كاين واحد اللي هو مهم، وديما تنقول هو الله سبحانه وتعالى، هو اللي تيعمل البصيرة المسخوط باش يدير شي مصيبة وتيطيح فيها. احنا قلنا دابا مشات المراة مسكينه اللي تجي غير تجفف، مشات الضحية تجي غير تجفف، هذيك مسكينه تخدم على وليداتها، مشات الضحيه. مرتو مسكينه بريئه، مرتو بريئه، جات ذاك النهار جايبها بكري حلات وهي ما سداتش، ولا كون سدات راه غتحل ليه، شي يكون سدات بالساروت غير وجهه يقول لا نحل ليه هاكي، غتحل ليه غيدخل هو صاحبه. ولكن مسكينه خلات باب مردود على السيدة اللي غتجي تدخل تجفف، دخلوا ليها قتلوها. السيدة جات غتجفف تلقاوها طفطف، عاد سدوا الباب، ما خدموا خدمتهم، ما لقاو والو، خرجوا. الكاميرا ديالهم برا تشوفهم الزنقة تشوفهم، مشاو للحبس ما داو حتى ريال، قتلوا جوج ديال الارواح، قتلوا جوج ارواح ما داو حتى ريال حتى فرانك. خلاهم واحد الدراري مع المراة اخرى مساكن يتامى. شوف ذاك المصور العائلي ديالو التركة ديالو، شوف الاحماق والهبال والطمع، الطمع فين تيوصل، شوف فين تيوصل بعض الناس راهم في الحبس. نهاية القصه، وتنشكركم على الاصغاء لهذه القصة هذه، والله يحفظنا ويحفظكم من هذه المشاكل هذه. وحنا تنقول هذا الشيء هذا من اجل الاستفاده، حنا عطينا استفاده اليوم على الابناك كيفاش تكون، عطينا استفاده ال sécurité كيفاش تكون في الابناك، الكاميرا كيفاش خصو يكون في الابناك. ولكن هذا اخرى غنقولها بحال اللي عنده السر المهني، السر المهني، السر المهني، السر المهني، موظفة في البوسطه، موظف في الامن، موظف في الابناك، موظف pharmacien، موظف هذا، خدمتك خليها غير عندك. هي مسكينه كانت تجلس معاه دابا ديال هاد الساروت، هذاك الساروت هذاك ديال الباب هذاك، وهذا الساروت مالو ديال هكا، هذاك راه ديال ال coffre وهذا ديال شوكا. وكيفاش تدخلوا دابا؟ تدخلوا انت الاولى تيجيو. السر المهني خصو يكون. السر المهني، لا بوليسي ولا دركي ولا حتى مع الدراري في الدار، حتى مع مراتك، داكشي خلي السر المهني، خلي السر المهني. نقول لك واحد القضية نقولها لكم وغادي نختم بها هذا الحوار ديالي. كنا في brigade criminelle تنخدموا وتطيح شي crime، تطيح شي روح، اقسم بالله هذا الشيء علمونا الناس اللي قديم، ماشي حنا تعلمتو هبطتو على راسي. الناس تنجي للدار وتتقول لي المراة: في اخبارك هاد السيدة اللي قتلوا هنايا؟ تنقول لها: فين هذه اللي قتلوها؟ سمعتها ياك شي مراة ما مراة قتلوها، ما عندكمش؟ حنا les polices راه مكلفين بها. اش تيقولوا؟ قتلها ولدها ولا شكون؟ وما عرفت. يعاودوا الناس. علاش ما كنتش تنقول لها داك الشيء؟ علاش غادي نقول لها انا وراه حنا اللي مكلفين بها؟ دابا راه مشينا قلبنا ومشينا شفنا ومشينا درنا، نبقى نعاود ليها، نبقى نقول راه حنا مكلفين بها، كاين ما عند زعما باقي ما لقينا والو. نبقى نعاودها لها نهار القضية وطاح المجرم، عاد نقول اش درنا اش درنا. ولكن الا قلت لها في ال départ، مشيت ما تقول اختها وجارتها ونسيتها، وهذا راه قال لي وعاود لي، قال لك دابا راهم تيقلبوا على واحد المراة لابسه جلابه كحلة وتيقلبوا على واحد الراجل داير وداير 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 وداير. خصني واحد يكون عنده السر المهني حتى في دارو، حتى مع ولادو. الدري ما يعرفش يمشي يخرج هضره. ها هي مسكينه، السر المهني ديال الخدمة ديالها وما السوارت اللي عندها. السر المهني اللي عندها، هي قالت لي انا يا chef d'agence، واخا ما عليهاش، ولكن هذاك صارت كفر، هذا كذا، هذا كذا، هذا كذا، هذا كذا. وطمع وبان ليه كل شيء سهل وقتلها. نتمنى من الله يموت في الحبس ولا باقي في الحبس. هو الله يحفظنا ويحفظكم من هذا النوع ديال البشر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.